شوف حسحس، تسمعني؟ قسما بالله، قسما بالله، قسما بالله، اذا كلمة واحدة النوب تنرفزني، قسما بالله، قسما بالله، قسما بالله، تسمعني انت؟ قسما بالله احطك براسي، الله نفسه ما يشفع لك مني. قسما بالله، قسما بالله، اذا احطك براسي، قسما بالله، تمام؟ لا تنرفزني، انت تسمعني؟ لا تنرفزني، قسما بالله، قسما بالله، كلمة واحدة، احتراما لابو عناد سكتت واحتراما لاحمد وهبه، اذا ما طلعت خلال 10 دقائق live واعتذرت من عندي لازوع كل شيء. قسما بالله، قسما بالله، خلال 10 دقائق، 10 دقائق، اذا ما دق تليفوني 10 دقائق وقدام هاي العالم كلها، 10 دقائق. هسه بيش الساعة؟ الساعة ب9:35، ب9:50، ربع ساعة ما دق تليفوني، الله اللي يستر، الله اللي يستر. انت تسمعني؟ ربع ساعة، ربع ساعة، ربع ساعة، وانتم الموجودين على راسي كلكم، شلع قلع، تسمعون الحكي، تصير وياي على عيني وراسي، تصير ضدي على عيني وراسي، على عيني وراسي، كلكم على عيني وراسي. بس اوضح لكم سالفه، ما راح احكي ابد بالمستور. سالفتين، okay؟ لو تصيرون وياي لو تصيرون ضدي. عايل عليكم بشي؟ لو تصيرون وياي لو تصيرون ضدي. والسمع السالفة يحط رقم 1، والكل شارك ال live، وقدامكم راح انتظر ربع ساعة يدق تليفوني. ربع ساعه، ربع ساعة انتظر تليفوني يدق، وقدامكم يا العراقيين، وانا عراقي منكم وبيكم، وقدامكم. يلا، شفت تعليقاته شنو؟ انتم شفتوا بعيونكم شي علق. سووا اللي تريده. شفتوا انا شحكي؟ اقول ابن عمي ومسامحه والخاطر هالناس. شفتوا؟ قلت لكم والله العظيم انا مظلوم، ما حد يصدق، لان هو عنده محبين وانا ما عندي احد بظهري. يشوف نفسه الله، يشوف نفسه مكان الله. حس صار بمكان الله، شاف نفسه دعم ومشاهدات وناس بظهره. يقول لك منو فرانكو؟ قاعد بالغربة ما حد بظهره. منو هدد فرانكو بالقتل؟ منو؟ انا هددتك لو انت هددتني؟ نسيت؟ منو هدد فرانكو بالقتل؟ انت هددته لو انا هددتك؟ انت اللي هددتني، انت اللي خليت ابويا بنص الليل يطلع، لان والله عندك متابعين ومشاهدين، والناس مضحوك عليهم، ما مفتهمين اي السالفة. كل الموجود مضحوك عليهم، كل الموجود مضحوك عليهم، مع احتراماتي لهم كلهم على راسي، بس احنا شعب عاطفي، احنا شعب عراقي عاطفي، عاطفي بيا سرطان بالمعدة. حتى ما تقولون فرانكو مو خوش ادمي وتسوون مو خوش ادمي. حس خارج البرنامج صديق وقرايب، وشفتوا سامحته قدامكم، سامحته قدامكم، شفتوا ايش قال؟ هسه قدامكم سامحته، شفتوا رده؟ سوى اللي تريده، سوى اللي تريده قدامكم، سامحته لو لا؟ وسمعنا رقم، بشرفكم، بشرفكم، سامحته لو لا؟ بشرفكم، شفتوا شلون يعلق لي؟ ليش تتكبر علي؟ منو انت خالي؟ انا جبتك لهذا البرنامج، يعني صار عندك مشاهدات 10 K، شفت نفسك علي؟ شفت نفسك على الناس؟ سامحته وشفت شلون قال لي. انت تكتب حسحس خط احمر، من نحكي الحكي اللي عندي، اذا ما قلت حسحس خط اصفر تفل بهذا الشارب، مثل ما قال لك تفل بالشارب مال تقوية ندى، وراح قاعد وياه على خبزه واحدة. حبيبي، اني والله لانتقده ليوم الدين على هذا كلامه. خلي التليفون ما يدق، انتظر باقي 10 دقائق. شاركوا لي ال live شباب، وكبسه على الشاشة شباب، تكبيس ومشاركات، تكبيس ومشاركات. شايف نفسك؟ لا تكبرون راس فرانكو، راسي اكبر من راسك. خاف شفت نفسك عندك 20,000 مشاهد. راسي اكبر من راسك، راسي اكبر من راسك، تمام؟ راسي اكبر من راسك لان وزني 110. شباب شاركوا لي ال live على السهم الجوي، شاركوا ال live. خابرنا عالم التيك توك، كل واحد صار عنده 10,000 20,000 مشاهد، شاف نفسه. انا ما حد يقدر لي، انا عندي جيش بظهري. من انت صار عندك جيش بظهرك؟ منو؟ منو انت؟ منو انت؟ صار جيش.